مرحبا مرحبا أصدقائي، بهذا الفيديو حنشوف هذا التطبيق quiz app لغة JavaScript. نكبس مثلا على start، بيطلع لي أسئلة، هو عبارة عن أسئلة وممكن تجاوب على، في خيارات للأجوبة. هذا quiz app. What is 2 زائد 2؟ بنقول له مثلا 4. أعطيني شاشة خضراء والجواب الصح هو الأخضر، والجواب الأحمر الغلط اللي هو 22 أحمر غلط. بس على next. Who won Euro 2004؟ مين ربح بطولة يورو 2004؟ Greece أو England أو Spain أو Germany. نقول له Germany. أعطاني أحمر، الجواب الصح لأنه Greece اليونان. أعطاني شاشة حمراء، وعند الجواب الصح أعطاني أخضر، عند الأجوبة الغلط أعطاني أحمر. له next. السؤال اللي بعده is web development fun؟ له yes، يعطيني كمان نفس الشي شاشة خضراء. بعدين نعمل next. What is 4 ضرب 2؟ مثلا 6. إنه غلط، نعمل restart. إذا عاد لي الأسئلة، هذا حنبنيه بال HTML وال CSS وال JavaScript. أنشأت folder اسمه quiz JavaScript. أول شي أنشئ ملف اسمه index.html، index.html. بعدين أنشئ كمان ملف اسمه style.css، style.css. بعدين أنشئ ملف ثالث اسمه script.js، script.js. هلا بال index.html نحط أول شي إشارة تعجب هون، نختار أول خيار، بيطلع لي هذا الكود الأول لل HTML. Title نكتب quiz app، quiz app. نضمن ال style.css، نعمل link href style css، نعمل rel stylesheet، stylesheet. هلا كمان بنحط ال script.js من ضمنه، script defer، script defer source script.js. سكر القوس، نعمل save. هلا بقلب ال body نعمل div، div class، نعمل container، container، نعمل div class container. تحت ال container نعمل div id، div id question container، question dash container، container class، class hide. هذا عملنا div id اسمه question container بيحتوي على الأسئلة التطبيق ال quiz app، من question container و class hide. بقلب ال question container div id، نعمل div id، div id question، يعني يضمن الأسئلة. عبارة هون question. هلا بعد ال div id question تحتها من div id، div id answers dash button، answers dash buttons، عبارة عن الأجوبة. الأجوبة بتكون عبارة عن أزرار، الأزرار فيها هي عبارة عن button، هي الأجوبة answers. نعمل class، class، نعمل class btn. cash credit، cash credit. بعد هلا BTN dash credit. قلب ال div ID answers buttons، قلب ال div ID answers buttons، قلب الزرار تبع ال ID اللي هو ال answers الأجوبة، قلبه نعمل الزرار button، button class btn. أول زر هو الجواب الأول answer 1، نسميه answer 1. نعمل زر تاني، نعمل أربع أزرار لازم، button control C، هي 2 وهي 3 وهي 4. نعمل answer 2 وهي 3 تحت 4. Save. هلا هون حطينا button class، حطينا btn class answer أول الزر الأول، answer تاني زر تاني، answer تالت الزر الثالث، answer 4 الزر الرابع. هلا بعد ال div هذا، بعد ال div الثاني، بعد ال div id question container تحته نعمل div class control، div class controls. قبل div class controls نعمل button، button id start dash button، start dash button. نعمل class start dash btn btn، نحط هون start، العبارة start. بال div id div class controls حطينا زر له id اسمه start dash btn class start dash btn btn. الزر هو start هو موجود هون بنلاقيه، بنرجع هذا هو زر start. تحته بننسخ هذا الكود نفسه، ننسخه هاد control C control V. Button ID عوض start button next button مشان يروح للزر اللي بعده next btn class next dash btn btn نعمل hide نسميها next. وهذا زر ال next هنروح على السؤال اللي بعده هو موجود. إذا نعمل save موجود هون، إذا نعمل start 8 هون، هذا هو زر ال next. هلا إذا بنشوف شو عندنا كود تاني. عملنا save، نعمل run عن طريق زر يميني بال VS Code، open with live server. هذا عم يشتغل ال server على ال port. Run هذا question هون فوق العبارة question اللي هي هي عبارة هي question. في عنا أربع أزرار answer 1 و 2 و 3 و 4، عنا زر start وزر next اللي هن هدول button start و next.